يا صباح الخير على احلى متابعين في الدنيا. النهارده هعملها معاكم بطريقه سهله وبسيطه جدا. هعمل حاجه جميله جدا موفره واقتصاديه، مش تاخد وقت معانا خالص، وكمان طعمها ولا اروع من كده. يلا نبدا الوصفه ونقول بسم الله. اول حاجه معايا قطعه جبنه قريش ربع كيلو، ومعايا عليها نص كوبايه من الحليب هنزل بيهم، ومعايا معلقه سكر صغيره ومعلقه الا ربع من الملح صغيره برضو. هبدأ أضرب كل المكونات دي مع بعض. حاجة كده رائعة يا جماعة، جميلة وموفرة واقتصادية، بنجيبها من بره غالية، فهنعملها في البيت بأقل التكاليف، وكمان الطعم تحفة جدا. أنا هضربها لغاية المكونات دي كلها ما تختلط مع بعض كده زي ما انتوا شايفينها، وهنزل عليها بقطعتين من الجبنة الرومي. الجبنة الرومي بتدي ليها تست حلو جدا، وهرجع أضربها تاني لغاية الجبنة الرومي ما تطحن معاها خالص. يا ترى عرفتوا انا بعمل ايه ولا ما عرفتوش؟ اكيد عرفتوا، هي طبعا الجبنه الكريمي. عملناها من قطعه جبنه قريش واحده. بصوا القوام يا جماعه ولا الشكل، بصوا رائعه، حاجه كده من الاخر. عايزه اقول لكم ان طعمها تحفه، ولا ريحتها، وموفره واقتصاديه، حاجه كده من الاخر. هنبدا نفضيها في البوله ونشوف القوام بتاعها زي ما انتم شايفين كده. بصوا القوام كريمي وجميل قوي. هنحطها في علبة التلاجة وندخلها تقعد من 3 ل 4 ساعات، وبعد كده نشوف القوام بتاعها مع بعض. بصوا هو قوامها كده جميل، فهي هتحتاج تتقل شوية، وهنشوفه بعد كده القوام مع بعض. وممكن تتاكل كده عادي خالص. هنزل في البولة كده زي ما انتم شايفين. بصوا القوام تحفة، طريقتها سهلة وبسيطة، مبتاخدش وقت معانا خالص، ومش مكلفة خالص، بمكون واحد بس هو الجبنة القريش، حاجة كده من الآخر يعني. بس هغطيها واشيلها في التلاجة من 3 ل 4 ساعات، وبعد كده نشوفها مع بعض. ما خدتش وقت معانا خالص، وطعمها تحفة. بعد ما طلعت من التلاجة كده هنشوف القوام بتاعها مع بعض. بصوا قوامها تقيل ازاي، بصوا القوام، بصوا تقيل ازاي، تقيل وكريمي قوي زي ما انتم شايفين. حاجة كده بسيطة جدا وسهلة ومش مكلفة. طبعا هنبدأ نعمل بقى ساندوتش كده زي ما انتم شايفين منها، حاجة جميلة مع كوباية شاي، طبعا فطار او عشاء، يعني مش محتاجة اي حاجة تاني جنبيها. زي ما انتم شايفين كده. بصوا الساندوتش بيتكلم عن نفسه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير.